هذه بعدك هي la meilleure. La plage militaire راكم تشوفوا plage حنا كاملة هذا لا يروح ال gendarme لداريمو normalement. كاينه وحده في داريمو تصفية في تاع التصفية في داريمو. ها ها كاينه ها كاينه donc ما يروحش للبحر. ما يروحش. ما يروحش. وهذا كيف ما تقدرش تلقيوهم مع بعضكم؟ ما تقدرش normalement يمشيو متسامين. وهذا تاع الواد وجاي من فوق، جاي من عند السكان ومش من عندنا هنا، حنا مازال ما برونشيناش، ما عندناش طول les égouts يهبط من ما كانش. donc من فوق خلاص ما يعاودش فوق خلاص. problème impossible يتحل هنا، لازم تما c'est un projet من projet الفيلا هذوك يروحوا يديروا لهم des branchements يعاودوا يبرونشيوهم من لا parce que السكن هذو اللي بحدانا. donc لازم نديروا réunion مع l'ONA. voilà هضرت له. هو احنا ما عندناش طول، ما وصلناش من promotion. ما logiquement الناس ما سكنوش. هذيكو هذا تاع ال quartier tout à fait logique. نعم كان قلت لك انا على بالي هذا ال égout تاع ال quartier parce que كاينين اللي ما انت تسكني هنايا برك؟ انا الاخر هنا، انا بحدا. والله الواد هذا كان عوايد عن بالك الحجل اللي يعيش فيه كان الواد هذا. الله يبارك. كي جبنا وقلت لك les villas دو جدود اللي من هنايا واللي من هنا ما مدارينش les branchements تاعهم. oui donc اللي بانين الكل يطيشوا direct في الواد هذا. ماشي الكل، قلت لك تاع هنا ال quartier اللي من تحت ماين l'école دايرينهم، قلت لك les branchements ماشيينهم حتى لهنايا. بعد داروا les villas اللي فوق voilà les paradis، وعندنا واحد les villas من تحت بولا قرود ثاني هذوك ما عندهمش. شوف نقول لك بصح هذا وين بعد هذا وين يروح هذا l'ancien هذا كان هذا مع هذا كان normalement يطيش فيه هذه الدار وبعد هي تبع باش هي المشكل هذه. سامحيني شفت ال regard هذه؟ ها نعم ال regard هذه البوشيه كاملة، les égouts اللي يجي من لهيه يخرج على الطومبو تاعها ويستاغني هنا ويخرج يروح هنا في الطريق يروح للواد. donc مشكل كامل، مشكل في مشكل. يروح للواد، وحنا كي عريناها باش خدمنا ال réseau تاعنا عرينا على ال regard هذه وبرونشينا ال réseau تاعنا مسامي ال réseau هذا، مسامي ال réseau هذا لقيناه يديبوردي منا على ال regard هذه. هذا ما كان déborder هنا هذه déborder جاي من هنا خاطينا طول. donc ما يمشي nulle part، يجي هنا برك. يجي هنا ويحبس ال tuyau هنا كي عرينا عليه مبوشي. هاس نشوف. او يطلع حتى الفوق. شو هو normalement من الكانترا تاع فرنسا، من الكانترا تاع فرنسا كان يتنيطوايا chaque année يتنيطوايا. بعد او تعرف حنا درك لكن ما قعدش نسجل نهضر. دوك كنا نطلعوا الفوق. ها نعم. اللي ما نيطوايناش ما تشوف ما تلقاش كيما هكذا. نطلعوا الفوق وتشوفوا. تسمى تما كي نيطوايتو عاد يخرج، عاد مسرح، يبان عاد مسرح، عاد يخرج. هذا ما كان، هذا ما كان. هذيك ال regard الاخر خلاص يخرج منه، دوك كي تسرحت من هي عاد يخرج ونشفوه حنا. الدراري يدخلوا يقراو منه. ما يدخلوش. دخلنا من هنا باش نعم. دوك انا وصلت هنا وحبست. هنا حبست ما قدرتش نيطواي هنايا. دوك هكا كي تشوف هكذا ما يبانلكش، لا ما يبانلكش، يبان لك ما normal. هنا زي ومن هي زي، خاطر ملي نيطواي صافي عاد يخرج صافي باين. هو سمع شوف انا عرفت يعني هذه لازم يتنحى complètement تنحيوه. الواد. كيفاش هادي mélange تاع عين، mélange على عين الزيكا. ها واش هضر على السلام عليكم. عليكم السلام. هيا تكملوا الاخر تاع الولد كان الولد خلط على بالك. عاودك هذا صافي، هذا صافي على هذا. شوفي نظام هذا وشوفي هذا. donc هنا يلزم يديروا وهذا منهم. الو او احنا كيما الجامعة القنطرة تاع فرنسا تاع الجامعة هذه. ها وين مبلوكي؟ هاو هنا le blocage. شوف هنا ما يمشيش الماء هنا. فيهم blocage ما حبش يفك لهم. فين؟ هنا حابس الماء. نهضروا مع تاع الجمعية.